الحفلة. بلال المساوي، bonjour. حاتم، صباح الخير مستمعين ماتيناج الكل. اليوم عملنا دورة كالعادة على الصحافة التونسية باش نشوف شنو هي العناوين، على شنو يحكيو. باش نبداو اليوم بجريدة الشروق. جريدة الشروق قالت بين النداء والنهضة زواج متعة. Bon الحمد لله، خاطر كان ماشي في بالي علاقتهم خاطر خارج إطار الزواج جملة. وما هبطتش تصوير يبوسوا في بعضهم؟ لا، تو هبطت التصوير هذيك. المعلمون غاضبون على العباسي. اسمع، ما يقبلوه كان ما جاب الولي نتاعو ظاهر. وشكون زعما الولي نتاعو؟ جراد. يا حسرة. اي. في الصباح، وزارة التجارة: لا وجود لأي خروف أجنبي هذه السنة في تونس. لا خلطنا على ال touristes، لا خلطنا حتى على علالشهم. بالي من l'attentat نتاع abattoir. علاش اسبانيا؟ حتى على خروف يحب يجي. في جوهرة اف ام، في الصحافة الإلكترونية جوهرة اف ام، امبارح هبطت خبر يقول جمهور مهرجان المنستير يغادر عرض لمين النهدي. هذه ما عادش ليل على دليلة ولا تيل على دليل ولد لمين النهدي. مشيش يتغشى عليك دليل. ليه؟ دليل صاحبي ما يتغشاش، نعرفه. حاجته بيك. في الصريح، المواطن في الصريح قال لك المواطن بين غسرتين، العودة المدرسية وعلوش العيد. C'est vrai. Bon، منا تشوي ومنا مشوي، المواطن لازم يختار. Oui. رئيس غرفة المقاهي متغشش على الاخر. غرفة المقاهي. اي، قال لهم يجب الزيادة في تعريف التراس. برسمك شد غرفتك خويا، واش مخرجك في تراس؟ لا، ما عادش تراس، المادة ولا المادة ولا الواحد يولي فانتي بالكريس، عرفت؟ ماشي هكا تدريبلي بيهم. في الصريح، اكياس دم مهربة، قال لك 7000 كيس مهربة بين تونس والجزائر. Bon، بالنسبة لاخوتنا في الجزائر ما عندكم ما تعملوا به، دمنا déjà محروق غير صالح للاستعمال. دمي مالح، انا دمي مالح. ايه، دمي محروق انا، وهو دمه بارد، هو اشترى الشعب دمه بارد. مارادونا يزور علي بن ناصر في تونس. Bon، عام 1986 مارادونا يمركي بيده يشوفوها الناس الكل كان الحكم. 2016 مارادونا يجي لتونس ويروح ما يشوفوا حد كان الحكم تاع 86. C'est vrai، bravo. برافو. واخر خبر في الصريح، اسمع هذه يا حاتم. داعش يرسل ارهابيين جزائريين تائبين الى تونس. ارهابيين تابوا بطلوا الارهاب بعثوهم لتونس، عارفين البلاصة الوحيدة اللي باش تخليهم يرجعوا للارهاب فرحانين. جي اسمع، روحوا FCR. جاي معاه دبابة. بربي كي تروح FCR ما تضيعش، فاش عندك الحق. عندك دبابة مدرعه. ميرسي بلال، كانت هذه معرض الصحافة.